نقول كده بسم الله. احنا تقريبا انتظرنا وقت حلو قوي على الباشا يجوا الساعه دلوقتي 10 الا 10. هنتكلم دلوقتي يا شباب عن حاجه اسمها ال NFS او النتورك فايل سيرفر او نتورك فايل شير. تمام؟ باشمهندس رام هيكلمني هيقول لي ايه فايده ان انا اعمل سيرفر بيشير الملفات عندي في الشركه؟ اولا لما بيجي حد موظف ماشي من الشركه بيمسح الحاجه بتاعته. تمام، جميل جدا، دي رقم واحد. تاني يعني عشان حاجه يبقى انا كده معنى كده ان انا عشان احافظ على الملفات بتاعتي في مكان معين. بالظبط. تاني حاجه ان ممكن يبقى سهل تداول الملفات بين الناس من جوه قسم واحد. تمام، سهل فعلا تداول الملفات. برضه فايل شير ان ممكن اعمل الحاجه بدل ما اعملها على فلاشات او USB، لا بالعكس انا ممكن اوصلها لزميلي عن طريق الفايل شير، انا برفعها له وهو بياخدها. جميل جدا. يبقى يا شباب ال NFS عباره عن حاجه اسمها نتورك فايل شيرنج او نتورك فايل سيرفر. ده عباره عن سيرفيس حساب كل مهمتها في الحياه ان هي بتنزل على السيرفر بتاعي علشان احدد لها منها ملفات معينه تعمل لها شير لناس معينه او لكل الناس اللي في الشركه عندي او على حسب اللي انت تحدده. تمام يا يسري؟ طيب ايه الفائد او ايه العائد اللي هيعود عليها من نعمل حاجه زي كده؟ ما انا ممكن مثلا بدل ما اجيب سيرفيس وبدل ما اعمل لها كونفجريشن واجيب لراجل سيستم ادمن هو اللي يقعد عشان يتابع الحاجه زي كده، ما انا مثلا عندي مثلا 10 موظفين، كل واحد عايز الملفات انقلها. اولا عشان تنقل الملفات هتلغي تماما اهم عامل عند الشركه محتاجاه، السنكرونايزيشن. تمام؟ انا دلوقتي عندي 10 موظفين وعندي داتا معينه عايز ال 10 موظفين يشوفوها. لو انا عندي فايل سيرفر، يعني سيرفر كده هو اللي عليه الفايلز وبيعمل لها شير، تمام؟ كل الموظفين هيأكسسوا نفس الملف او هو الملف موجود واحد، لو حصل فيه تعديل كل الناس هتشوف التعديل في نفس اللحظه. لكن يا حسام اقفل، يا حسام لسه بدري. لكن يا حسام او حسام تقريبا هو مش جديد، هو قديم جدا بس هو عارف الموضوع ده بس تقريبا نسيه، يعني ان هو منقطع بقاله فتره فنسي. فالتسجيل بيسجل على فكره يا حسام. ماشي؟ طيب فزي ما احنا قلنا يا شباب دلوقتي اهم عامل عندي هو عامل السنكرونايزيشن. اني انا لو انا عندي 10، انا بقول لك 10 موظفين عدد قد كده صغنن جدا، لو انا عايش عشان انقل له الملفات رقم واحد انا لازم اخد الملف على فلاشه وامشي على كل واحد. لو بافتراض ان الملفات هتاخد بس دقيقتين في النقل، يعني انا لما احط الفلاشه واخد وقت لو احطها في الجهاز الثاني، معنى كده ان انا على ما اوصل للشخص رقم 10 هيكون عدى تلت ساعه. تمام؟ ولو الشخص رقم واحد حصل يعني ضاف حاجه مش هيشوفها خالص غير بعد 40 دقيقه. بعد 40 دقيقه لان انا هخلص عند الراجل ده على ما اوصل له يكون عندي 20 دقيقه اخد الفلاشه ولا كده وعدى عند كل الناس. ده عامل اصلا ما ينفعش خالص. ده رقم واحد. رقم اثنين الجزئيه اللي قالها باشمهندس رامي ودي مهمه جدا، ان مثلا انا عندي موظف دلوقتي مثلا ماشي من الشركه، ملفات مهمه جدا، بروجكت كان شغال فيه، عايز حد يجي مكانه ويكمل، وهو ماشي هيمسح كل الملفات بتاعته، هيضيع لي كل حاجه. او على الاقل لو انا عندي مثلا ملفات هنا، على الاقل هخسر اخر سينك هو عمله او اخر تعديل هو عمله، اللي هو اخر ساعتين ثلاثه هو عملهم. تمام؟ ده رقم اثنين. يبقى عامل ان انا لازم احافظ على الداتا بتاعتي كونها ان هي موجوده عند السيرفر ده. تمام؟ فهو مش هيقدر يدلتها لان انا عامل باك اب سوليوشن للملفات من هنا. تمام؟ ده رقم اثنين. رقم ثلاثة هوفر في الكوست بتاعتي، هوفر في الكوست بتاع الاستورج. لان انا لو عندي مثلا افترض ان الملفات ديت مساحتها 500 جيجا، لو انا حطيتها في مكان واحد فيها بقت سنترلايز، فانا مش محتاج غير 500 جيجا واحده بس. لكن انا لو عندي 10 عايز على كل جهاز 500 جيجا، فتخيل بقى دي كوست قد ايه. تمام؟ رقم 4 ودي الاهم، بيرميشن او سكيورتي. لو انا اديت الملفات لمينا فمينا له فول اكسس على كل الملفات، يقدر يمسح يعدل في اي حاجه حتى لو هي مش بتاعته. لكن انا لو على الملفات على السيرفر ممكن الملفات دي اقول له والله الحاجات دي انا عايزها للقسم بتاع الاتش ار بس. عندي قسم من الملفات تاني اقول ديت بتاعت مثلا السيلز بس. انت فاهم ازاي؟ فاصبح دلوقتي بدات اخصص مين يدخل على ايه وببرميشن ايه كمان. يعني واحد يدخل ويقرا بس، يشوف بس التعديلات اللي بتتم، واحد يدخل ويعدل في اماكن معينه بس. لكن انا لو اديت الملفات على الهارد ديسك او اديتها لك يا يسرى على جهازك، ما انت ليك فول اكسس تعمل اي حاجه على كل الملفات اللي عندك. تمام؟ فعوامل كتير جدا مهمه اكتر من كده.
سرعه تداول الملفات اللي هي سينكرونايزيشن، بس سرعه نقل الملفات نفسها، سرعه ان انا انقل الملفات عن طريق النتورك اسرع من ان انا انقلها على فلاشه او على هارد ديسك، لان انا هستخدم سرعه النتورك، واقل سرعه نتورك دلوقتي اصلا 1 جيجا بت ايثرنت، يعني انت بتنقل بسرعه 60 70 ميجا في الثانيه، حاجه كده خيال. لكن انت لو بتستخدم فلاشه ولا حاجه 6 7 ميجا في الثانيه كلام فاضي يعني السرعه تقريبا وصلت ل 10 اضعاف. فاهمين ازاي؟ فدي كلها عوامل ادت لان ايه؟ لان انا اعمل حاجه اسمها فايل شيرنج. كمان لو انا في البيت مثلا وعايز اوصل لملفات معينه في وقت مثلا انا بره الشركه، او انا عند كاستمر وعايز اوصل لملف معين، بروجكت معين عايز اوريه له ايا كان، انا عشان اوصل لحاجه زي كده انا مضطر اتصل بالشركه واقول لاي حد من الشركه تعالى لي ما اعرفش في المكان فين وهات لي الملفات معاك. انت فاهم ازاي؟ لكن وانا قاعد، وانا عندي فايل شيرنج وانا قاعد هاكسس الملفات بسهوله. تمام؟ ديت فوائد الكتيره بتاعت مين يا شباب؟ بتاعت ان اعمل فايل شيرنج عموما، فايل شيرنج بقى سواء الان اف اس اللي احنا هناخدها دلوقتي او الصم. طيب جميل جدا. علشان اعمل فايل شير احنا دلوقتي هنتكلم من مبدا او من بيئه ان احنا ناس لينكس وايز، او احنا ناس على لينكس بلاتفورم. تمام؟ فايه هي سيرفيس؟ طبعا خلي بالكم ان اللينكس واليونكس هو اقدم من الويندوز لو انتم فاكرين. تمام؟ فاليونكس معمول من زمان، فلما تعمل البروتوكول بتاع الشير خلي بالكم احنا عشان نعمل اي سوليوشن يتعامل مع النتورك يبقى لازم نعمل له بروتوكول. زي مثلا الاس اس اتش كنا عايزين نعمل ناكسس الماشينز ريموتلي، فاضطرينا ان احنا نعمل بروتوكول اسمه اس اس اتش هو اللي يتكلم في النتورك. تمام؟ عشان نفس الكلام ناكسس الملفات بتاعتنا من خلال النتورك، فلازم نعمل بروتوكول هو اللي يقدر ياكسس الملفات ديت. خلاص؟ فاحنا ودي برضه اجابه على الفرق في السؤال بتاع برضه كريم اللي هو كان قال ايه هو الفرق ما بين ان انا اشير ملفات بالطريقه ديت وفرق ان انا اشير هارد ديسك اللي هو ستورج نفسها، اللي هو لما احنا نعمل بقى ستورج سيرفر زي بالظبط الاي ام سي، زي شركه اي ام سي كده بتبقى عامله لك ستورج سيرفر راك كبير فيه هاردات. تمام؟ وبتدي لك هاردوير وانت بتروح تاكسسهم من على السيرفر بتاعك ريموتلي او من خلال النتورك. تمام؟ علشان الهاردات بتستخدم بروتوكول اسمه ايس كازي، وده بيشير ديسك بلوك ستورج. لكن الملفات بتستخدم بروتوكول اسمه ان اف اس، فده بتشيل الملف نفسه فقط لا غير. طيب جميل جدا. طبعا عشان لينكس زي ما احنا قلنا ولينكس هو اقدم حاجه، فالبروتوكول بتاع الان اف اس ده اتعمل في الثمانينات او في بدايه الثمانينات، اللي هو في نهايه السبعينات وبدايه الثمانينات. تمام؟ فكان معمول لللينكس بس او اللينكس واليونكس. تمام؟ طيب جميل جدا. فلذلك لما احنا هنعمل الان اف اس سيرفر، لو انت عندك سيرفر يونكس هتقدر تشوف الشيء، لو انت عندك لينكس هتشوف الشيء، ولو انت عامله على يونكس الناس بتوع لينكس برضه هيقدروا يشوفوه. طيب جميل جدا. علشان اعمل السيرفيس دي بقى، علشان اصلا تمبلمنت سيرفيس انت في الحاله ديت مش يعني اتليست لازم يكون عندك ماشينتين. تمام؟ ماشينه بالشكل ده اللي هو هتحولها للسيرفر بتاعك اللي هو هتشيل الملفات وتحط عليها البروتوكول نفسه، لان هو البروتوكول هو اللي بيستقبل الريكوستات من الناس وبيبتدي يرد عليهم. فانت لازم تعمل ماشين هي اللي تستقبل ايه الريكوستات وترد عليهم. ده ايه؟ هيكون السيرفر نفسه. تمام؟ ولازم يكون عندك يا عمرو كلاينت علشان هو اللي يبعت الريكوست وتعرف البروتوكول بتاعك ده اشتغل ولا ما اشتغلش. تمام؟ ده ايه؟ ده الراجل اللي هو الكلاينت، ده الشغل بتاعنا. طيب جميل جدا. عشان اعمل الراجل اللي هو السيرفر ده ازاي، او ايه الخطوات اللي انا ابني بيها سيرفر ويشير الملفات. تمام؟ انا مش عارف كنت قلتها لكم قبل كده ولا لا، بس هنقولها بقى تاني، وديت قاعده عامه هنمشي عليها في اي امبلمنتيشن بتاع اي سيرفيس في الحياه، علشان نسهل على نفسنا يا حسام طريقه التعامل مع السيرفيس ديت. السيرفيس بتتداخل في بعض، لان كل سيرفيس بيكون لها ملف اسطبه او لها باكج اسطبها، ولها بورت بتستخدمه، ولها بروتوكول بتستخدمه، ولها مسار كونفيجريشن فايل. فاهم ازاي؟ ولها طريقه هي بتعملها او بتعمل حاجه معينه، يعني الدي ان اس غير الاتش تي بي غير الاس ام تي بي البروتوكول بتاع الميلينج. فاهم ازاي؟ كل واحد بيعمل حاجه غير الثاني. خلاص؟ ففي حاجه كده اساسيه احنا بنعملها عشان نسهل على نفسك، وعشان حتى لما في الامتحان او في اي مكان تبقى المعلومات حاضره معاك. يعني اول ما صنبه كل الحاجات بتاع صنبه جت، ان اف اس كل المعلومات بتاعت الان اف اس جت. ايه هي الحاجات الاساسيه؟ 6 حاجات اساسيه يا يسري محتاجهم عن اي سيرفيس. امسك نفسك يا يسري. تمام؟ طيب جميل جدا. ايه هم ال6 يا حسام؟ كريم هيقول لي ايه هي اول واحده؟ محتاج اعرف اسم الباكج. احنا قلنا انا محتاج ان انا افعل البروتوكول عندي على السيرفر. البروتوكول ده بيبقى مفعل باي ديفولت كده يا عم؟ لا، مش مفعل، يعني مش موجود الابلكيشن اللي يقدر يفهم البروتوكول ده عشان يقدر يرد على الريكوستات.
فعلشان افعل البروتوكول ده يمينا محتاج ابلكيشن، برنامج او باكج اسطبها عشان هي اللي تقدر تستقبل الريكوستات دي. ده على السيرفر، خلي بالك انا بتكلم الشغل ده على السيرفر. تمام؟ طيب ما دمت انت فعلت البروتوكول على الماشينه بتاعتك فجبت الباكج وسطبتها، اكيد البروتوكول ده ليه بورت معين بيستقبل الريكوستات من عليه عشان يرد على الناس، يبقى لازم اعرف كمان البورت بتاع البروتوكول ده ايه. تمام؟ طيب ما دام هيرد على الناس يبقى لازم تكون في سيرفيس هي اللي ترد على الناس عشان تقدم لي السوليوشن اللي انا محتاجه، صح كده يا يسري؟ يبقى لازم اعرف كمان اسم السيرفيس بتاعتي. اي سيرفيس في الحياه ما بتشتغلش كده لوحدها، لازم يكون ليها كونفيجريشن فايل اللي هو ملف الاعدادات بتاعتها اللي انت من خلاله يا كريم بتقول ازاي اشغل السيرفيس، ازاي ترد على مين، ما تردش على مين، وهكذا، اللي هي الاوبشنز اللي انت هتفعلها. يبقى لازم تعرف الكونفيجريشن بتاعه. اي سيرفر يمينه بتتعامل شغل يمينه؟ ماشي يمينه. طيب اي سيرفر يمينه بيقدم سوليوشن معين. السوليوشن اللي بيقدمه ده بيكون معتمد على نوعيه الداتا اللي موجوده عنده. يعني مثلا الدي ان اس بيقدم سوليوشن ان هو ايه، بيترجم الاي بي لاسم او الاسم الاي بي، فاكيد عنده داتا مخزن فيها الحاجات ديت. فاهم ازاي؟ الميل سيرفر بيقدم سوليوشن ان هو ايه، الايميلات ان انت تقدر تسند وتريسيف وتقرا الايميلات بتاعتك، فالداتا بتاعته اللي هي الميلز نفسها. طب الان اف اس بيشير ملفات، فبيقدم لي سوليوشن ان هو الناس كلها تقدر توصل للملفات ديت، فاكيد له داتا، الملفات نفسها اللي هي بتشير. يبقى اي سيرفيس لازم يكون لها داتا. خلاص كده يا شباب؟ طيب جميل جدا. دلوقتي اي سيرفيس لما بتشتغل وارد ان يحصل فيها مشكله، وارد ان يحصل اتاك على السيرفيس، وارد حاجات كتير جدا. ازاي انا اعرف بقى الكلام ده؟ مين اللي بيبلغني الكلام ده؟ الراجل الجميل اللي احنا خدناه قبل كده اللي هو السيرفيس اللوكس احنا قلنا ايه؟ دي عباره عن سيرفيس موجود عندي يسمع عشان اي فسوات بتعدي في السيستم تقفشها. صح كده؟ طيب جميل جدا. دول 6 حاجات اضافه بقى، يعني انت بتزود عليها بقى اللي هو الكونسبت او الميكانيزم بتاع السيرفيس. الميكانيزم بتاع السيرفيس اللي هو اللي احنا كنا عاملين نحكي عليه في الاول خالص، اللي هو السيرفيس دي بتعمل ايه وفائدتها وايه العائد اللي بيعملها والكلام ده كله. ده حاجات 7 حاجات، 6 عملي وواحده بس نظر اللي هو الكونكلوجن بتاع او الكونسبت بتاع السيرفيس ده. تمام؟ دولت لازم يكونوا موجودين عندك في حساب لاي سيرفيس، ايا كانت. دي اسطمبه ثابته. ما اعرفش انا كتبت لكم قبل كده، يعني انتوا شفتوا الشكل دوت هنا قبل كده ولا لا؟ طيب جميل جدا. اول حاجه ايه هي الباكج الجميله اللي انا هسطبها علشان الراجل ال اف اس يشتغل؟ باكج جميله جدا اسمها ان اف اس داش يوتلز. داش يوتلز. دي اسم الباكج نفسها. خلي بالك لو انت جي او اي، لو انت منزل الرساله بتاع الجي او اي بنسبه 99.9 تلاقي الباكج دي متسطبه لوحدها زي الار سي فلو كده. لكن لو انت منزل اي نوع غير الجي او اي يا يسري مش هتلاقي الباكج دي موجوده خالص. فعشان كده لازم نقولها. طيب ايه هو البورت اللي السيرفيس دي بتستخدمه؟ قال لك بتستخدم بورتين، البورت اللي هو 111 والبورت اللي هو 2049 وشغاله تي سي بي ويو دي بي. يعني شغاله على البروتوكولين. واحنا اتكلمنا عن الفرق بين التي سي بي واليو دي بي. ايه الفرق بين التي سي بي واليو دي بي؟ التي سي بي بيعمل تشيك للداتا. تمام. على سبيل المثال. جميل جدا. لكن اليو دي بي لا، يعني بيعمل تسميه من غير تشيك زي الصوت. اليو دي بي بيعتمد على السرعه اكتر ما بيعتمد ان الداتا وصلت او ما وصلتش. بالظبط. التي سي بي لازم يعمل يعني تشيك ان الداتا وصلت كامله. تمام. عامله زي اليو دي بي الرير تايم بيعمل تشيك. جميل جدا. بالظبط كده. التي سي بي يا شباب هو زي ما انتوا قلتوا بالظبط، الاسم العلمي بتاعه حاجه اسمها كونكشن اورينتد. كونكشن اورينتد يعني الراجل ده لازم يتشيك ويتاكد ان الكلاينت بيبعت ريكوست، فالسيرفر بيرد عليه، ومن جوه الباكت نفسها السيرفر بيقول له يا كلاينت لما الرد بتاعي يوصلك لازم تبعت لي اكنولج. انت فاهم ازاي؟ يعني نفس الفكره، الكلاينت بيبعت ايه؟ بيبعت ريكوست، فالسيرفر بيرد عليه بريبلاي، وجوه الريبلاي ديت ايه؟ طلب ريكوست تاني من السيرفر ان الكلاينت لازم يقول له ايه؟ لازم يديله كده اكنولج ان الحاجه ايه؟ ان الحاجه وصلتني. تمام؟ ده اللي هو اليو دي بي، ده التسويق التي سي بي. زي كده ان انا بعمل داونلود لحاجه كده بستخدم التي سي بي، او انا بشوف فيديو بي مثلا
على النت، مش لازم ان كل حاجه توصل للسكان الصوره بس. بالظبط كده. اليوديمي بقى اللي هو حاجه اسمها كونكشن ليس، اللي هو بص انت بعت ريكوست انا رديت عليك، وصلك زي الفل، ما وصلكش مش مشكلتي، انت كده كده لو ما وصلكش هترد يعني هتطلب تاني. تمام. طيب جميل جدا. اسم السيرفيس بتاعت الشبكه اللي هشتغل عليها اسمها NFS داش سيرفر. NFS داش سيرفر دي على ريد هات 7، كانت على ريد هات 6 اسمها NFS بس. NFS داش سيرفر ديت على ريد هات ايه؟ على ريد هات 7. لكن على ريد هات 6 كان اسمها NFS بس. خلاص كده يا شباب؟ طيب جميل جدا. الكونفجريشن فايل بتاع السيرفيس دي موجود فين؟ احنا متفقين ان اي كونفجريشن فايل موجود جوه الاي تي سي. صح كده؟ جميل. فين جوه الاي تي سي؟ فايل اسمه اكسبورتس. ده الكونفجريشن فايل بتاع مين؟ بتاع NFS. طيب جميل جدا. الداتا فايل احنا عارفين ان الداتا بتاعت اي سيرفيس او 80% من السيرفيس تحت الفار. الداتا بيز بتاعت اي سيرفيس موجوده تحت الفار ما عدا ال NFS. ما ينفعش اخلي لك الداتا بتاعتك تحت الفار، اصلا لو خليت الداتا بتاعتك تحت الفار يبقى انت مجبر ان انت لازم تحط الملفات اللي انت هتشغلها تحت الفار. لكن انت ممكن تيجي على اي بارتيشن وتقول انا عايز اشغل الملفات ديت. صح كده؟ يبقى ديت من السيرفيس القلائل جدا اللي الداتا بتاعتها مش تحت الفار. طب الداتا بتاعتها فين؟ قال لك ديت خاصه بيك انت. اي دايركت اللي انت تحدده اي مكان، يعني مش هتجبرك على مكان محدد، ممكن انت تخليها تحت الفار مفيش مشكله، بس انت اللي تعمله. مش يعني قال لك السيرفيس انت اللي تحدده كادمن، مش السيرفيس هي اللي تجبرك ان انت تعمل كده جميل. طيب زي الفل. اللوجز بتاعتها موجوده فين؟ تحت فار لوج مسجز. ده مين يا شباب؟ دولت مجموعه المعلومات اللي انا محتاجها عن السيرفيس بتاعتي. عن السيرفيس كسيرفر. تمام جميل جدا. طبعا كل الحاجات ديت احنا تقريبا اخذنا السوليوشنز اللي هنتعامل معاها. يعني ايه؟ اولا الباكج هتعامل معاها باليوم. البورد هتعامل معاه بالفاير وول. انا لسه ما اخدتش الفاير وول عامه، بس هتعامل معاه بالفاير وول. تمام. السيرفيس هتعامل معاه بالامر اللي اسمه سيستم CTL. الكونفجريشن فايل هتعامل معاه بالراجل اللي اسمه VIM. الداتا انا اللي هكريتها او هعمل لها كوبي. تمام. واللوجز هشوف اللوجز بقى بالامر اللي اسمه تيل زي ما احنا كنا شفنا بالظبط. ودي ميزه ان انا احول السيرفيس بتاعتي للشكل ده. لذلك يا شباب هتلاقوا التراك الثالث كله زي الكلام ده، اللي هو تقريبا كل الحاجات احنا عارفينها. لا مش عارفينها، سوري، تقريبا كل الحاجات احنا اخدناها باستثناء الحته دي بس، اللي هو ايه؟ الكونفجريشن فايل بتاع السيرفيس بيتبني ازاي. انت واصلك؟ يبقى دي ميزه ايه؟ دي ميزه ان انت تسهل على نفسك الموضوع ده. طيب انت بتقول لي دلوقتي كل الكلام ده احنا اخدناه باستثناء اللي هي الجزئيه الرابعه بس تقريبا. اقول لك تعالى بقى ايه، نيجي كده ونفتح. هنفترض ان انا فتحت الكونفجريشن فايل. ده شكل الكونفجريشن فايل بتاعي. شكل الكونفجريشن فايل بتاع NFS سهل ولا صعب؟ قال لك اسهل كونفجريشن فايل بتاع سيرفيس هتقابله في اللينكس. طب ليه؟ هي اصلا السيرفيس دي بتعمل ايه؟ بتعمل شير لايه؟ لفايلز. يبقى انت بتحدد الفايلز. بتعمل شير لفايلز لمين؟ لمجموعه ناس، صح؟ عن طريق النتورك. يبقى انا هحدد الناس دول عن طريق الاي بيات او النتورك الرينج اللي انا هختاره، صح؟ وبعمل ايه؟ بسيب ملفات كده ولا بحط عليها بيرميشن علشان الشير؟ جميل جدا. يبقى هم دي الثلاث حاجات اللي عايزاها، اللي هي عايزاها منك في الكونفجريشن فايل. ايه هي الملفات اللي انت عايز تعملها شير بيها؟ مين هم الناس اللي انت عايزهم يشوفوا الملفات ديت؟ وايه هي البيرميشن اللي عايزهم يشوفوا بيها؟ عشان كده سهله جدا. طب طريقتها سهله في الكتابه ولا صعبه؟ سهله جدا. فاكرين الكرون او الاف ستاب كان متقسم ل6 اعمده؟ الراجل ده برضه متقسم بس ل3 اعمده. هم الثلاثه اللي انا قلتهم: الملفات، مين الناس اللي يشوفوها، ايه هي البرميشن. جميل جدا. ادي ال3 اعمده. اول حاجه هنا بتحدد الدايركتري باص او الملفات نفسها مسارها. بعد كده العمود الثاني بتحدد فيه مين الناس، يبقى النتورك بتاعتك، النتورك اللي هيشوفوها او اي بي بقى او ايا كان.
والبرميشن بقى ركزوا معايا بقى، البرميشن او اللي هي العمود الثالث قال لك بيكون لازق في العمود الثاني، يعني الثالث والثاني لازقين في بعض مفيش ما بينهم مسافات. طب هيفسر ازاي؟ قال لك الثالث بيكون بيبدا بقوس كده، وبحط في القوس ده اللي هي البرميشن بتاعتي. فاهمين ازاي يا شباب؟ ولا شوف البرميشن الاي بي ده يعمل كده، الاي بي دي بالظبط كده. بس خلي بالك مفيش مسافات، يعني الاي بي والبرميشن ما بين قوسين كده مفيش مسافات. يعني مثلا وهنقول له كده ايه مثال 192.168 مثلا .1.50 وتفتح القوس وتحط مثلا ريد رايت. فاهمين ازاي؟ بالشكل دوت مفيش ما بينهم مسافات يا يسر. خلي بالك عشان المسافات ممكن ايه تعمل لك مشاكل، السيرفيس ما تشتغلش او تشتغل وما تديش البرميشن دي للراجل ده، فتلاقي مثلا انت عامل ريد اونلي ريد بس، ممكن الديفولت عندها ريد رايت، او انت عامل ريد رايت والديفولت عندها ايه ريد اونلي. يبقى نلاحظ بقى نلاحظ الحته دي وسهل جدا زي ما شايفين. خلاص بس كده ده السيرفر خلص. المفروض بقى ان انت بتعمل ايه؟ تعمل انستول للسيرفيس، تفتح البورد تنيبل السيرفيس ان هي تشتغل لوحدها في الستارت اب يمين عشان كل ما الجهاز يشتغل السيرفيس دي تشتغل تمام، عشان السيرفر بتاعك تعمل له ريستارت لاي سبب من الاسباب اما يشتغل السيرفيس تشتغل لوحدها، وتدخل على الكونفيجريشن فايل تحدد الملفات بتاعتك ومين الناس اللي عايزين يشوفوها وتريستارت ما دمت غيرت في الكونفيجريشن. بس دي الحاجات اللي بعملها على السيرفر اسهل مما تتخيل. يلا نبني السيرفر بتاعنا ونروح نشوف الكلاينت ازاي ياكسس الشير دوت. يلا بينا. الله يكرمك الله يكرمك يعني لسه ما بدأتش. انا لسه اول قاعده وانا عليك يعني. بتضايق قوي لما بينزل بيا. هو مركز قوي في الموضوع. اوكي الاول هقول له كده ايف كونفيج عشان اعرف الاي بي بتاعي كام بس الاول. تمام انا عندي الانترفيس اللي اسمه اي اتش 0 ده واخد الاي بي اللي هو 124 254 ده عشان السيرفر بتاعي، عشان بس ابقى عارف لما اروح للكلاينت. طيب جميل جدا. اتاكد بس من الاي تي سي يوم والريبوزيت دي، اتاكد من الفايل بتاعي الريبوزيت ان هو شغال تمام وزي الفل. الفايل يعني معمول له كونفيجريشن وجاهز عشان لما اجي اسطب ما يعملش معايا مشاكل. المفروض الخطوه الاولى يا شباب اقول له كده يوم انستول NFS-utils ديت اول خطوه. طبعا الراجل هيرجع لي زي ما انتم شايفين كده بيقول لي والله الباكج اللي انت محتاج تسطبها بالفعل موجوده. تمام طيب اقول له شكرا يا باشا. الخطوه اللي بعد كده اقول له كده امر اسمه سيستم كنترول انيبل مين حاجه اسمها NFS-server عشان احطها في الستارت اب. قال لي والله يا باشا انا عملت لك ليها اللينك بتاعها علشان كل ما الجهاز بتاعك يشتغل هي تشتغل لوحدها. لو جاب لي اللينك ده يبقى هي ما كانتش موجوده في الستارت. لو ما جابليش حاجه يعني لو جيت اران كده مثلا وما جابش حاجه كده يعني معنى كده ان هي كانت السيرفيس كده موجوده في ايه؟ موجوده في الستارت اب فما غيرش حاجه. فاهم ازاي؟ بس برضه لازم تعملها مع كل سيرفيس للتاكيد، انت مش هتخسر حاجه. طيب الخطوه اللي بعد كده يا مينا ان انا هظبط الفايرول. لحد دلوقتي احنا لسه ما اخدناش فايرول، فاحنا النهارده هناخد من ضمن الموضوع الرابع ان شاء الله الفايرول. بس مبدئيا هنعمل ايه؟ هنقول له كده سيستم كنترول ستوب الراجل اللي اسمه فايرول وهو عندنا اسمه في اللينكس فايرول دي. تمام كده؟ يبقى انا كده عملت الخطوه الاولى والثانيه والثالثه، عملت الانستول او اتاكدت ان انت عملت انستول وعملت انيبل باسم السيرفيس ووقفت الفايرول، ناقص الكونفيجريشن فايل وريستارت السيرفيس تاني. طب قبل الكونفيجريشن فايل تعالى نجهز المكان اللي هنشيره.
يعني نجهز الداتا اللي احنا هنعملها شير. فايه رايك كده لو جيت قلت له كده ميك دايركتوري تحت السلاش مثلا هوم، هكريت حاجه اسمها ان اف اس مثلا، دايركتوري اسمه ان اف اس، وادخل جوه الراجل اللي اسمه هوم ان اف اس ده، وكريت مجموعه ملفات. ممكن نقول له كده ميك دايركتوري حاجه اسمها اتش ار، وحاجه اسمها سيلز، وحاجه اسمها مثلا ادمن ال/ال. انا كده كريت ايه 3 دايركتوريز يعني كتست فقط لا غير يعني. تمام. طيب جميل جدا، عشان عايز اشير ده لناس معينه وده لناس معينه وده لناس معينه. رائع. اصبح دلوقتي بقى عندي المكان، اصبح عندي ايه المكان، ماليش دعوه باللي جواه، انا عندي المكان الاساسي. تمام كده يا شباب. طيب جميل جدا، هعمل ايه بقى؟ هدخل جوه الكونفيجريشن فايل اللي هو جوه الاي تي سي اكسبورتس، طبيعي خالص بقى. الراجل ده لو انت شايف فايل فاضي خالص ما فيهوش اي حاجه، كل اللي انا هعمله اقول له والله يا باشا انا عندي الدايركتوري اللي اسمه سلاش ان اف اس سوري سلاش هوم سلاش ان اف اس، ده اللي انا كريته، هو ده اللي انا هعمله شير بكل اللي جواه بقى. معلش هو الاي بي اللي هو جنب البرميشنز بتاع الكلاينت ولا بتاع الكلاينت، انا الاي بي ده بس كتبته عشان لما اروح عند المشاه بتاع الكلاينت عشان اكسس الشير. اللي هو اللي هيشوف الشير. اللي هيشوف الشير. طيب جميل جدا، بقول له كده ده الدايركتوري بتاعي، ده اللي عايز اعمل له شير. جميل جدا. وطبعا خلي بالك ممكن تمسح السلاش الاخيره دي عادي يعني مفيش مشكله، وجودها زي عدم وجودها يسري. طيب انا بحب اخد مسافه بالتام زي ما انتم عارفين كده، ليه؟ عشان تبقى مسافه شكلها اظرف يعني. المفروض هنا بحط اي بي او نتورك كامله او دومين. انت فاهم ازاي؟ اي حاجه انت عايزها من دولت، وبين قوسين كده البرميشن مثلا ار او اللي هي ريد اونلي، او ار دبليو اللي هي ريد رايت مثلا انت عايزه. فاحنا نعمل ايه بقى؟ اقول له كده والله انا عايز اشير الكلام ده مثلا للرينج بتاع الاي بي اللي هو 192 168 124 0 على 24 اللي هو عايز النت ماسك دي كلها. تمام كده يا شباب، عشان لما يجي لي اصل انا ما اعرفش الكلاينت هيكون الاي بي بتاعه كام، فانا بقول بالظبط، فبقول لي كلها الا لو انت كنت عارف الكلاينت، او الا لو انت كنت عارف الرينج بتاع الناس المعينين، الناس اللي عايزهم. طب جميل جدا، ما اهو العمود الثالث بقول له كده ار او اللي ريد اونلي بس كوما عايز اضيف لهم سينك، عايز اضيف الاوبشن اللي اسمه سينك ده علشان بيخلي السيرفر لما اي ملف يتعمل عليه ابديت يعمل، لا هو الامر ده فعليا يعني هو بيعمل سينك مرتين في الثانيه، يعني بيخلي السيرفر يعمل سينك مرتين في الثانيه. فلو حاجه اتعدلت قبل ما تعدي الثانيه هتكون كل الناس شافوها. لو انا ما ضفتش الامر ده سينك الطبيعي بيتم كل 3 ثواني. انتوا فاهمين ازاي؟ يعني الطبيعي بتاعه. عليكم السلام ورحمه الله. ازيك يا محمد؟ الحمد لله على سلامتك. يا راجل ايه الغيبه الطويله دي؟ معلش يا ربنا. خلاص كده يا شباب، يبقى اوبشن ده جميل قوي، اوبشن ده جميل جدا اللي هو ايه؟ بص اللي هو من الاخر كده عشان ايه؟ اسهل على نفسي، اللي هو اي تعديل في لحظتها. وكده كده برضه 3 ثواني يعني مش وقت كبير، بس في النتورك وقت كبير. للكلاينت وقت مش محسوس عادي يعني، ده انت على ما تعمل ريفريش او تطلع من الفولدر وتدخل جوه تاني ال3 ثواني خلصت. بس بالنسبه للنتورك ثانيه يعني وقت كبير اصلا. فامر اسمه سينك امر جميل جدا. طب ايه هي البرميشن اللي انا ممكن اضيفها؟ عندك 5 حاجات ممكن تضيفهم. طب ايه هما؟ ممكن حاجه اسمها ار او اللي هي ريد اونلي، ممكن ار دبليو اللي هي ريد ورايت، ممكن سينك وده احنا عرفنا بيعمل ايه. طب ايه كمان؟ ممكن حاجه اسمها روت اندرسكور سكواش، وفي عندي حاجه اسمها نو اندرسكور روت اندرسكور سكواش. طب ايه روت سكواش؟ روت اندرسكور ونو اندرسكور روت اندرسكور سكواش. طب ايه هي روت سكواش ونو روت سكواش ديت؟ هقول لك دلوقتي. اصلا علشان الكلاينت ياكسس الشير لازم يعمل له ماونت عنده، ولما الكلاينت بيعمل ماونت عنده بيأكسس الملفات كانها لوكال، كانها بتاعته بالظبط. تمام؟ فالسيستم اللي هي الان اف اس في عنده زمان، بس الكلام ده كان زمان يعني، كان في حاجه غبيه. ايه هي؟ ان السيستم عارف ان اي يوزر الاي دي بتاعه 0 ده ايه؟ ده روت. اي يوزر الاي دي بتاعه 0 ده روت، حتى لو كان
بيأكسس ملفات الشير. يعني حتى لو كان الكلاينت اللي هنا، مش الكلاينت اللي هنا عنده روت، صح كده؟ قال لك لما بيجي يعمل ماونت بقى، كان السيرفر بيخلي الروت اللي عند الكلاينت ده يأكسس الملفات كأنه الروت بتاع السيرفر. انت فاهم ازاي؟ يعني هو شايف الاي دي بتاعه زيرو، فانا خلاص انت روت، مش هقدر اعمل لك اي حاجه، خد كل البريفليج. فدي كانت بتعمل مشاكل، فراح اعمل له اوبشن حاجه اسمها روت سكواش ونو روت سكواش. لو انت عايز الروت بتاع الكلاينت السيرفر يتعامل مع معامله ان انت كلاينت عادي خالص، انت روت بس على جهازك انت، مش روت على ملفاتي، تمام؟ فانت هتعمل حاجه اسمها روت سكواش. روت سكواش ديت انتوا عارفين ايه؟ انتوا عارفين هو السكواش اصلا؟ اللي هي اللعبه يعني، بس مش مقصود بقى اللعبه اللي هي اللعبه دي تحس ان اللي هو ايه، ليها حدود معينه، اللي هي لوح اوضه زجاجيه كده صغننه ليها حدود معينه، اللعيبه ما ينفعش يطلعوا عن الرولز، بتقول ما ينفعش يطلعوا عنها، انتوا هتفضلوا جوه. فلما اقول روت سكواش ليه معناها كان ايه؟ اللي هو فكره السكواش ككونسبت، اللي هو الريستريكشن. الروت انا هطبق عليه خاصيه الريستريكشن، يعني انا هريستريكت الروت اللي هو عند الكلاينت، اللي هو من الاخر كده انت روت عندك انت، تمام؟ طب نو روت سكواش يعني معناها يا باشا انا مش عايز الريستريكشن بتاع السكواش يطبق على الروت، فالروت بتاع الكلاينت تعامل مع الروت عادي كانه عند السيرفر، يعني يأكسس الملفات بكل البريفليج. كان زمان لو انت ما حطيتش اي حاجه من دول كان بيتعامل الروت على الكلاينت زي الروت على السيرفر، اللي هو نو روت سكواش. تمام. لكن دلوقتي بقت الديفولت لو انت ما كتبتهاش يمينه هو هيتعامل روت سكواش. لو انت ما كتبتهاش هيتعامل اللي هو بمبدا انت كلاينت روت عند الكلاينت، اوكي مفيش مشكله، لكن مش روت عند السيرفر لو انت ما كتبتهاش. طب لو انت كتبتها عادي مش هتخسر، هيها برضه. طيب لكن لو انت بقى اللي عايز تخلي الروت هو اللي ياكسس، انت مضطر ان انت تحط اللي هي نو روت سكواش. خلاص كده يا شباب، دولت الخمس حاجات، وبتفصل ما بينهم زي ما انت شايف كده بكود في طريقه كتابتها يعني. طيب ده شيء جميل جدا. هعمل ايه بقى؟ انت ساعان يا كريم؟ طيب خلاص انا كده خلصت. زي ما شايفين انا قلت انا عايز ريد اونلي، ومش هكتب روت سكواش لان هي كده كده مكتوب، يعني لو ما كتبتهاش هي مفعله، تمام؟ هسيب الكلام ده واخرج وريستارت السيرفيس بتاعتي واتاكد ان هي شغاله. انا اقول له كده ايه يا سيستم كنترول، انا عايزك تعمل لي ريستارت للان اف اس داش سيرفر. طبعا في اول مره بتعمل لها ريستارت بتاخر شويه لان هو بيقوم الديمون بتاعه اللي هي السيرفيس نفسها، تمام، ويبتدي يلود الشير ويبتدي يظبط الكلام ده كله. احنا نسينا حاجه، نسينا الاس اي لينكس، يعني نسينا نوقف الاس اي لينكس هنا مع الفاير وول. احنا كنا كاتبين الاس اي لينكس من ضمن القائمه بتاعتنا صح؟ كنا كاتبين الاس اي لينكس من ضمن الثمان موضوعات. بس احنا نسينا نوقفه هنا على السيرفر نفسه، لان هو بيعمل مشاكل مع، هو مش بيعمل مشاكل، هو ده سكيورتي عالي جدا. ده انتوا لما تاخدوا السكيورتي ده هتعرفوا ان فعلا ده من افجر السكيورتي سوليوشنز اللي اتعملت لحد دلوقتي. يعني اللي هو من الاخر كده افجر، فعلا افجر. يعني عايز اقول لك ان كل وزارات الدفاعات على مستوى العالم بيستخدموا الاس اي لينكس. واصلا الاس اي لينكس مش بتاع ريد هات، دي بتاع وزاره الدفاع الامريكيه. يعني هم اول ناس بداوا في المشروع ده، وريد هات هي اللي اخذته وكملت عليه على اساس ان هو لازم يكون بيلت ان في سيستم، والسيستم الاساسي بتاع وزاره الدفاع الامريكيه اللي هو ريد هات. فهي ريد هات اللي تبنت المشروع وقالت لهم بقى ان احنا هنعمل امبلمنت للاس اي لينكس ده كسكيورتي ميكانيزم جوه الكيرنل بتاعتنا، ولما ناخده ان شاء الله تعرفوا حاجات كتير قوي عنه. طيب انا ريستارت السيرفيس، فالسيرفيس بتاعتي اشتغلت وزي الفل، عايز بس اروح اجيب الستاتس بتاعتها، تمام، عايز اتاكد بس هي شغاله مش شغاله. قال لي والله يا باشا السيرفيس بتاعتك شغاله 100% وزي الفل. طيب كده مهمه السيرفر خلصت، بس ناقص بس اقول له كده ايه، اقول له سيت انفورس. انا ما اعرفش شفنا الكومنت ده قبل كده ولا لا. سيت انفورس 0 اوقفه بس مؤقتا كده. كده السيرفر خلص. يجي دور مين بقى كده يمينا؟ دور الكلاينت. دور الكلاينت المحترم. هاجي اعمل ايه بقى؟ هنيجي نشغل اي ماشينه من الماشينز اللي موجودين عندنا ديت. انا مش عارف تشتغل يعني دي الماشينه ديت كامله ولا لا. هنفتح دي
تمام عليها سيستم. الكيك ستارت بتاعتنا تقريبا اللي هي كان التست بتاع الكيك ستارت لما كنا اخدنا الكيك ستارت، لو انتوا فاكرين صح ولا ايه؟ بس يا رب يكون كامل يعني ما زي الفل، يعني ما يكونش فيه مشاكل. ده هنستخدمه ككلاينت، والكلاينت بقى سهل جدا، سهل قوي قوي قوي، يعني حاجه تافهه. يلا طيب لحد ما الكلاينت يفتح، ايه اللي انا محتاج اعمله عند الكلاينت؟ اللي انا محتاج اعمله عند الكلاينت يلا فين ماشي جمال ماشي. دي الخطوه اللي كانت ناقصه في الكيك ستارت، اللي احنا ما كناش ضفنا فيه يوزر، قلنا له كاريت يوزر معاه، هو الراجل ايه ما كاريتش يوزر، مفيش مشكله عليه. طيب اللي محتاجه عند الكلاينت يا شباب، اللي محتاجه عند الكلاينت ان هو الاول يعمل عمليه ديسكفري، يتاكد ان فعلا السيرفر ده عنده ملفاته بيعمل لها شيء، لازم يتاكد ان هو عنده ملفاته بيعمل لها شيء، ولازم يعرف مكان الملفات دي فين، لان هو علشان الكلاينت ياكسس الملفات لازم يعمل لها ماونت عنده، اللي هو حاجه زي نظام ماب نتورك درايف كده في الويندوز، تمام؟ فلازم يكون عارف مسارها فين عند السيرفر. طب هيعرف مسارها فين لو هو ما عملش ديسكفري للسيرفر؟ ففي اوبشن عندنا، سوري، في كوماند عندنا بيعمل ديسكفري، اللي هو يتاكد السيرفر ده عليه NFS ولا لا. طب ولو عليه مسارها فين؟ علشان انا عايز المسار ده اقفل يا حسين. خلاص انا عايز المسار ده، جميل جدا. طب ازاي ان انا اعمل عمليه ديسكفري؟ موضوع الكلام سهل جدا. اول حاجه عندي امر جميل قوي يا محمد اسمه شو ماونت داش اي، امر اسمه شو ماونت داش اي اللي هو بيعمل ديسكفري للNFS سيرفر. وبعد كده بديله الاي بي بس بتاع السيرفر. هو بيروح يبعت له زي نظام ريكوست كده او سيجنال، يقول له يا سيرفر انت بتعمل شير ملفات؟ يقول له اه. يقول له طب مسارها فين عندك؟ يقول له كذا، بس يقول له كده مهم، خلصت المهمه دي. المهمه الثانيه بقى علشان اكسس الملفات ديت يا محمد اعمل ايه؟ لازم اعمل لها حاجه اسمها الخطوه الثانيه ماونت، بس خلي بالك انا دي الخطوه الاولى، الخطوه الثالثه انا هعمل ماونت. طب وفين الخطوه الثانيه؟ الخطوه الثانيه انا هكريت الدايركتوري اللي انا هماونت الكلام ده فيه، اللي هو حاجه اسمها الماونت بوينت، اللي هو انا هجيب الملفات من عند السيرفر هحطها عندي، اللي هو لما بعمل ماب نتورك درايف في الويندوز لازم زي نظام اكريت كده، زي نظام فيرتشوال ديسك او فيرتشوال درايف كده، اللي هو الدي او ما اعرفش ايه، وبتدي له اسم مثلا الاي او ما اعرفش على حسب الاسم اللي انت بتعمله. فده اسمها اصلا زي نظام شورت كات، او زي نظام حاجه اسمها ماب نتورك درايف، مجرد ما تفتحها ويروح فاتح لك الملفات اللي عند السيرفر. فانا عايز اعمل زي نظام الكلام دوت اللي هو ماونت بوينت، مجرد ما افتحها يفتح لي الملفات او يعرض لي الملفات اللي عند السيرفر، فانا كاريت دايركت. خلاص كده يا عم. وبعد كده هعمل ايه؟ بعد كده هعمل ماونت للملفات اللي عند السيرفر على الماب نتورك درايف ده اللي هو الماونت بوينت دوت. طب الماونت هيتم ازاي؟ احنا عارفين الامر اللي اسمه ماونت، اسود ليه بس؟ احنا عارفين الامر اللي اسمه ماونت، كان بيحتاج، محدش يكتب الحته دي، كان بيحتاج الديفايس بتاعي، بعد كده بيحتاج الدايركتور اللي انا بضيف فيه الكلام دوت. ده الامر الماونت اللي احنا كنا اخدناه. طيب هنا بقى الديفايس الدايركتور ماشي مفيش مشكله اللي انا كريته. طب الديفايس اللي انا كنت اخدته قبل كده كان كله ديف اس دي اي ولا دي بي بي ولا مع الحاجات دي كلها. طب هو الديفايس هنا هيكون تحت الديف؟ ده الديفايس ده جاي من عند نتورك سيرفر، بالظبط كده. يبقى اذا هيكون الديفايس بتاعه عباره عن ايه؟ هو عباره عن الاي بي بتاع السيرفر كولون، خلي بالكم، كولون المسار بتاع الملفات. خلاص كده يا شباب؟ بعد كده يا يسري الدايركتور الطبيعي بتاعي، وده بمثابه مين؟ ده بمثابه الديفايس، ما تزعلش يعني. تمام؟ وده بمثابه مين؟ الديفايس. بس ده اسمه ايه بقى؟ اسمه نتورك ديفايس.
ده اسمه نتورك ديفايس. خلاص كده يا شباب؟ جميل جدا. طب وليه انا قلت كلمه نتورك ديفايس دوت؟ علشان احنا عايزين نكتب الكلام ده في الاف اس تاج، عشان كل ما الجهاز بتاعي يشتغل يعمل الماونت بوينت لوحده، اللي هو النتورك درايف لوحدها، ما اضطرش ان انا اعمل الماونت بايدي. جميل جدا. فاحنا محتاجين الاوبشن اللي هو اسمه نتورك ديفايس دوت. طيب ده شيء جميل جدا. يلا نشوف الخطوات دي هتتم ازاي. هفتح التيرمينال بتاعتي ادي خالص، اقول له كده سويتش للراجل المحترم اللي اسمه روت. اول حاجه اقول له كده ايف كونفيج عشان اعرف الراجل ده واخد اي بي ولا لا، زي الفل. ابنج على السيرفر عشان اتاكد ان الكلاينت بيشوفه ولا لا. فانا اقول له كده ايه يا عم البنك روح لي اتاكد لي الراجل ده صاحي ولا نايم. قال لي ده صاحي وزي الفل. تمام جميل جدا. خلاص بقى نقول له بس الامر اللي اسمه شو ماونت داش اي وادي له الاي بي بتاع السيرفر. الرائع جميل، الراجل جميل جدا. رجع لي قال لي والله اطلع لكم لفوق شويه واكبر لكم خط. الراجل ده رجع وقال لي والله يا باشا الاكسبورت ليست، الليسته اللي بيعملها اكسبورت عند الراجل ده هو عباره عن المسار ده، وبيعمله لكل النتورك ديت او للناس ديت، وانت بقى تشوف نفسك انت ضمن الرينج دي ولا لا. خلاص طيب جميل جدا. انا طلعت ضمن الرينج دوت. ازاي ان انا اجيب الراجل ده؟ موضوع هو اللي هي الخطوه الثانيه. لو انتوا قلتوها موضوع بسيط جدا لو انتوا عارفين اللي هو الموضوع اللي فات. هقول له كده مثلا اول حاجه دي اف داش اتش عشان اتاكد ان مفيش اي ديفايس اصلا جاي لي من النتورك. كل الحاجات اللي عندي كلها اس دي اي وفي دي اي والحاجات اللي احنا عارفينها. طب جميل جدا. هقول له كده ميك دايركتوري تحت السلاش وليكن مثلا يعني اسميه كلاينت. اي اسم انت تسميه بقى براحتك انت. لسه سالك الماونت بوينت ده اي اسم؟ اي اسم انت تختار مفيش مشكله خالص. انا اسميه كلاينت، اسميه نفس كلاينت، اسميه اي ملفات مفيش مشكله. اي اسم. تمام جميل جدا. كريت الدايركتوري دوت. عايز اجيب الملفات اللي عند السيرفر على الراجل ده. بصوا بقى اسهل طريقه ران الامر اللي اسمه ماونت. بصوا اسهل طريقه انا بعملها ازاي. وران الامر اللي اسمه ماونت، اخد الراجل ده زي ما هو عشان بالكولون، وبعد كده اخد الملفات دي. هي نفس الفكره اللي انا كتبتها لكم دي، بس انا يعني انا عملت بقى الشو ماونت. اصلا كان فايده الشو ماونت عشان ده اهم عامل عندي، لان انت لما هتموت عندك حاجه من عند السيرفر لازم تدي له مصادر. خلاص. واسهل طريقه منها زي ما احنا قلنا، انت بتاخد الاي بي دوت عشان بالكولون، وبعدين بعد الكولون تروح حاطط الراجل دوت، وبعدين سبيس تقول له الكلام ده حطه لي تحت الدايركت اللي اسمه ايه؟ كلاينت. انتر. خلاص تم وزي الفل. لو جيت اقول له دي اف داش اتش تاني قال لي استنى ده انت عندك ديفايس جاي من النتورك، عندك ديفايس او عندك فايل سيستم جاي من النتورك. على فكره بصوا يا شباب في امر جميل جدا مع ال دي اف داش اتش تي، ما اعرفش قلت لكم ولا لا. اوبشن تي كابيتال اللي هو التايب. ممتاز جدا صح. بص هنا قال لي ايه والله على فكره، طبعا ده علشان بارتيشن، فقال لي الفايل سيستم بتاعه اكس اف اس. ده علشان حاجه جايه من النتورك يمينه فبتستخدم بروتوكول. فالفايل سيستم بتاعها اللي هو البروتوكول، يعني اللي هو نوع السوفت وير اللي يقدر يتعامل معاه. هنا اكس اف اس نوع السوفت وير اللي يقدر يتعامل مع الراجل ده عشان يعرض لك الملفات هنا. لكن هنا انا بتعامل مع نتورك، يبقى لازم اتعامل عن طريق ايه؟ بروتوكول. تمام كده يا شباب؟ طيب رائع جدا. يبقى قال لي ده البروتوكول. جميل. لو جيت اقول له ال اس المره دي بقى كلاينت، الدايركت اللي انا لسه مكريته زي ما انت شايف كده، الدايركت اللي انا لسه مكريته فيه الملفات ايه؟ الملفات بتاعتي. تمام؟ بصوا كده لو انتوا ركزوا معايا، يعني هاتوا الماشينه الثانيه دي بس كده، وتعالى مثلا نقول له كده تاتش تحت سلاش و ان اف اس، هكريت ملف تحت عند السيرفر نفسه مثلا اسمه تيست دوت سينك، اي ملف. انتر كده اروح لعند الراجل ده، يا دوب اعمل ال اس داش ال في لحظتها. عشان حضرتك عاملين سينك بس مرتين في السنه. بالظبط كده، اللي هو يعني في لحظتها. يعني هو الراجل ده بقى عمال يبعت ريكوستات، خلاص لكل الناس اللي هم عاملين كونكت عليه. ده كده مين يا شباب؟ ده كده الان اف اس، وده الكلاينت بتاعه. ناقص لنا بس ايه؟ علامه الكلاينت، ان انا لو الجهاز بتاعي اتعمل له ريبوت، الماونت بوينت ده راح. الجهاز بتاعي لو اتعمل له ريستارت، الماونت بوينت ده ايه؟ ده راح. انا عايز بقى اخليه بيرمننت.
اكتبه في الاف ستاب. ممتاز جدا. تعالى نعمل يو ماونت الاول. اقول له كده انا عندي امر اسمه يو ماونت اللي هو شيل الكلام ده من الاف ستاب، شيل الكلام ده. تمام، عشان لما اجي اقول له دي اف داش اتش ما الاقوش خالص موجود. طب ليه؟ علشان انا عايز اكتبه في الاف ستاب، وعلشان اران الامر اللي اسمه ماونت داش ايه عشان اتاكد ان اللي انا كاتبه في الاف ستاب صح ما فيهوش اي اخطاء. تمام، فانا هاخد الاثنين دول كوبي، اخد ده كده كوبي وادخل في الاي تي سي اف ستاب احنا ليه عملنا الماونت؟ عشان اشيله، عشان لما احطه في الاف ستاب اتاكد ان الاف ستاب هيعمل ماونت لوحده. تمام، كانك عملت الجهاز ريبوت يعني. بالظبط كاني عملت الجهاز ريبوت فعلا. تمام، طيب انا هدخل جوه الراجل ده. طبعا احنا عارفين السنتكس بتاع الراجل ده معمول ازاي. تمام، هقول له كده الديفايس بتاعي اللي هو المفروض النتورك، بعد كده مسافه الدايركتري، بعد كده الجزئيه الثالثه. حد فاكر كانت ايه الثالثه؟ الايه؟ الاكستنشن؟ لا مش التشيك في الاخر. هو الفايل سيستم تايب، نوع الفايل سيستم اللي هو كنا بنقول قبل كده ما حدش يكتب الكلام ده. كنا بنقول مثلا اكس اف اس قبل كده، صح؟ بس ده مش اكس اف اس، ده ان اف اس بالظبط كده. فهنقول له ان اف اس. مش هتكتب فيرجن فوق، مش هتكتب 4 يعني. 4 ده الفيرجن، مالناش دعوه بالفيرجن. البروتوكول عمال هو البروتوكول اسمه ان اف اس، لكن 1 أو 2 أو 3 أو 4 أو 5 ده بتاع ده الابديت بتاعه. لكن هو اسمه من اول ما طلع لحد النهارده اسمه ايه؟ اسمه ان اف اس ويفضل اسمه ان اف اس. طيب ده شيء جميل جدا. كانت الجزئيه الرابعه سوري 1 2 الرابعه كنت بحط فيها ايه؟ كنت بحط فيها الاوبشن بتاعه الماونت، وكنا دايما بنكتبها ديفولتس. حد فاكرها؟ كنا بنكتب دايما ديفولت، وفي الاخر كنا 0 و0. ما حدش يكتب الحتتين. قال لك الديفولتس ديت هتسبب لي ازمه كبيره جدا مع الراجل ده تحديدا يا شباب. طب ليه؟ دلوقتي الجهاز بتاعي هو بيشتغل، وارد يكون في مشكله في النتورك عندي، ووارد يكون في مشكله في النتورك عند السيرفر، ووارد يكون السيرفر داون. المهم ان الريكوست بتاعك يا محمد مش هيوصل للسيرفر في مرحله البوت. انت فاهمين ازاي؟ الجهاز بتاعك هو بيشغل النتورك وبيبعت ريكوست عشان يماونت الكلام ده. تمام؟ وارد مثلا والسيستم بيبعت الريكوست ده تكون سيرفيس النتورك لسه ما قامتش، فالنتورك عندك مش شغاله، يبقى الريكوست بتاعك مش هيتبعت. وارد كمان النتورك بتاعتك تكون شغاله بس النتورك بتاع السيرفر ما تكونش شغاله، او النتورك اللي في المكان، او السيرفر نفسه داون. يبقى اذا الريكوست بتاعك مش هيوصل لمين؟ مش هيوصل للراجل ده. مش هيوصل للراجل دوت. احنا عارفين ان الفايل ده الجهاز بتاعك مش هيشتغل الا لما يموت كل اللي جواه. فيعدي على ده يعمل ماونت، يعدي على كله يلاقيهم عمل لهم ماونت، يجي عند ده بيحاول يعمل ماونت، في مشكله في النتورك مش قادر، يفضل الجهاز بتاعك واقف لحد بقى يا اما النتورك بتاعتك تتحل يا النتورك اللي عند السيرفر تتحل. طب ده ينفع؟ ده ما ينفعش. طب ايه الحل؟ الحل بقى ان انا باجي عند الديفولت دي بلغيها خالص. طب بتكتب مكانها ايه؟ بكتب مكانها حاجه اسمها اندرسكور نت ديف اللي هو نتورك ديفايس. نتورك ديفايس ده يعني معناه بقول للإف طب على فكره الراجل ده ديفايس جاي لك من النتورك، حاول تعمل له ماونت، ما قدرتش حاول 5 مرات 5 ثواني، هو بيويت 5 ثواني فقط، وفي ال5 ثواني دول بيفضل يحاول يبعت ايه؟ يبعت الهوستات. تمام؟ ما قدرش بعد ال5 ثواني يسر يعمل ايه؟ يتجاهل الحته دي ويكمل اللي بعده. انتوا فاهمين الحته دي كده يا شباب؟ ده النتورك ديفايس. ممكن انت تكتبه ديفولت عادي، بس في عندك اوبشن كله كده كوما، في عندك اوبشن اسمه تايم اوت ايكوال، وتحط القيمه بتاعتك مثلا 5. بس لو انت كاتبه ديفولت اللي هو بص ماونت يا باشا الطبيعي بقى ما قدرتش مع 5 ثواني، بس الافضل يعني نتورك اللي هي نت ديف ده افضل حل. اي حاجه جايه من النتورك، اي حاجه جايه من النتورك، سواء بقى الصامبا اندرسكور سواء بقى الصامبا يعني الانفيس، او سواء الصامبا اللي احنا هناخده، او سواء الايس كاز ان شاء الله اللي هو الستورج سيرفر لما انت تكون بتجيب هارد ديسك او ستورج من عند النتورك، فلازم برضو تعملوا الموضوع ده. فهمت الجزئيه دي كده شويه؟ رائع جدا. هسيب واخرج بقى، يبقى كانت الحته بتاعت اللي هي بدل ديفولتس هخليها اندرسكور نت ديف.
طبعا لو انتم مركزين معايا، لو انا جيت قلت له دي اف داش اتش الراجل ده مش موجود. ايه الامر اللي يتست الاف ستاب؟ كاني عملت ريبوت بالظبط. امر اسمه ماونت داش ايه. ماونت داش ايه اللي هو كانك عملت ريبوت، هو بيروح يريماونت كل اللي في الاف ستاب تاني. الراجل ما جابليش اي ايرورز، ما جابش اي ايرورز، يبقى اذا ان شاء الله في البوت اللي جاي الجهاز بتاعك مش هيقف. في البوت اللي جاي الجهاز بتاعك مش هيقف. لو في مشاكل هتلاقيه بيطلع لك يقول لك كذا انا مش فاهمه، في السطر كذا انا مش فاهمه. تمام؟ طب لو جيت اقول له دي اف داش اتش تاني هلاقيه جاب لوحده، يبقى اذا خلاص انا كده بقيت في الامان. انا اول ما ريستارت الجهاز بتاعي اللي الجهاز هيشتغل والليف ستاب هيشتغل وهيماونت لوحده كمان، لان انا كاتبه صح. فهمت الحته دي كده يا شباب؟ ده كده الان اف اس. في عندي بقى ينقص الان اف اس حاجه قد كده. ايه هي الحاجه اللي قد كده؟ الحاجه اللي قد كده يا شباب اني فرضا، ركزوا معايا، فرضا دلوقتي انا عندي 100 موظف بيأكسسوا الشيء في الحساب. عندي 100 موظف بيأكسسوا ايه؟ بيأكسسوا الشيء. جميل جدا. احنا قلنا ان الراجل ده بيفضل يبعت سيجنال سينك لكل الناس، صح؟ بيفضل يبعت سيجنال سينك لكل الناس. طب هي سيجنال سينك ديت مش بتتبعت في النتورك؟ مش بيستخدم ترافيك او باندويث عندي من الموجود عندي؟ يبقى اذا في لود، صح؟ طب تخيل بقى معايا لو ال 100 واحد دولت 10 بس اللي شغالين، 10 بس اللي اكتف، تمام؟ و90 واحد مش بيستخدموا الشير. يعني هو ماونت اللي عندهم بس هو مش محتاجينه، يعني احتاجوه نص ساعه وخلاص وخلص، مش عايزينه تاني. قال لك الشير بيفضل موجود عندهم طوال فتره الشغل او طوال ما الجهاز بتاعهم شغال. وطول ما الجهاز بتاعهم شغال السيرفر بيبعت سيجنال سينك، وسيجنال سينك دي بتتبعت لكل الناس. يعني معنى كده ان ال 90 اللي مش شغالين السيرفر شبه شغالين، فبيستهلكوا ترافيك من على، لان الترافيك ده قائم على اللي هو الان اي سي نفسه. فلو مثلا الان اي سي ده سرعته مثلا 10 100,000، تمام؟ هتلاقي متوزعه على ال 100، ال 90 واخدين نصيب، ال 90 السيستم حاجز لهم لان هو بيبعت سيجنال سينك بيلاقيهم شغالين. طب ايه الحل؟ الطبيعي لحد دلوقتي مثلا، يعني لحد اللي انتوا اخدتوه، الحل ان هو ايه؟ لازم بعد ما اخلص انا الشغل اعمل يوم ماونت بالطريقه اللي انا عملتها دي. يعني لازم بعد ما اخلص خالص لازم اعمل الامر اللي اسمه ان ماونت ده، ولما احتاجها تاني اعملها ماونت. طب هي حكايه بقى يعني كل مره ماونت وماونت اماونت ويماونت. طب هو الكلاينت فاضي للكلام ده يا يمينه؟ طب هو يعرف الكلام ده؟ لا. طب ايه الحل يا محمد؟ الحل ان انا عايز اعمل حاجه معينه في السيستم عندي هي اللي تديتكت، تشوف لو الكلاينت محتاج فايل معين هي اللي تجيبه له. مجرد ان هو يطلبه بس، يطلب اسمه بس، طلب اسمه، السيرفيس او الحاجه يا حسام اللي جايه ديت هي اللي تجيبه، وهي اللي كمان تديتكت او تديله فتره معينه. لو لقيته مش بيستخدمه تعمله ماونت لوحده. يبقى اذا انا عايز حاجه سيرفيس تعمل لي حاجه اسمها ماونت اون ديماند. فاهم ازاي؟ وتعمل لي كمان اوتو ماونت لما تلاقيه الراجل ده ايدل او تلاقيه مش شغال. تدي له وقت معين وانت اللي تحدد الوقت بقى، دقيقتين 3. لو لقيت الراجل ده مش شغال على الداتا الشير 3 دقائق 5 دقائق، شيل الشير ده عشان ما استهلكش ترافيك من النتورك عندي. يبقى انا محتاج حاجه هي اللي تعمل الماونت والان ماونت، صح؟ لوحدها. طيب الماونت والان ماونت بيتعمل فين؟ عند السيرفر ولا عند الكلاينت؟ في الليفس بالظبط، هو في الليفس بس عند الكلاينت. يبقى اذا انا عايز الحاجه دي تكون موجوده عند الكلاينت مش عند السيرفر، هو السيرفر ملوش دعوه، هو السيرفر بيستنى اي ريكوست يجي له وبيرد عليه، صح كده؟ يبقى اذا انا محتاج سيرفيس، وهي دي بقى السؤال اللي بيجي في الامتحان بقى بتاع الار اتش سي سي. انا محتاج سيرفيس هي اللي تعمل لي لوحدها اوتو ماونت لما الكلاينت يحتاج الملف ده، وتعمل له اوتو ان ماونت لما تلاقيه مش مشغله. يعني هي ديتكت وقت كده، تحدد وقت معين. جميل جدا. يبقى ده يا فندم. يبقى حد عايز يبقى السبوره؟ طيب جميل جدا. هخليها هنا كده عشان تبقى سهله. يبقى هنا بقى جزئيه مين يا شباب؟ جزئيه الراجل المحترم بتاعنا اللي هو مين؟ الكلاينت. تمام؟
انا محتاج سيرفيس هي اللي تعمل لي حاجه اسمها اوتو ماونت، وكمان اوتو ان ماونت. انا محتاج سيرفيس هي اللي تعمل الكلام ده عند الكلاينت. طب هو في فعلا حاجه زي كده؟ اه طبعا في حاجه زي كده. طب ايه هي؟ قال لك في سيرفيس اسمها اوتو اف اس، اللي هو اوتو فايل سيستم او اوتو فايل شيرنج. السيرفيس ده شباب مهمتها ان هي تعمل ايه؟ ان هي تعمل اوتو ماونت. بص هي ماونت يعني هي من اسمها تعمل اوتو ماونت لما الراجل ده يحتاج الحاجه ديت، وتعمل اوتو ان ماونت لما الشخص ده ما يحتاجهاش. بس لها كونفيجريشن معين وبسيط جدا، هم سطرين في فايلين، سطر الفايل وسطر الفايل تاني، وخلصت على كده. تمام؟ طيب جميل جدا. احنا مش قلنا ان هي انا عايز السيرفيس دي تعمل اوتو ماونت واوتو ان ماونت؟ يبقى هتماونت هي السيرفيس دي هي اللي هتماونت حاجه معينه من عند السيرفر، صح؟ يبقى محتاج اقول لها ايه هي الحاجه اللي هي تعمل لها ماونت، اللي هي هتبقى من عند السيرفر، صح؟ اللي هو المصادر. ومحتاج كمان اعرفها لما تجيب لي الحاجه دي من عند السيرفر تحطها فين؟ اللي هو الماونت بوينت، اللي هو الدايركتوري. هو ده الكونفيجريشن فايل بتاعها. الاوتو اوف اس يا شباب ليها 2 كونفيجريشن فايل، بس اولا يعني هي ملهاش يعني اول حاجتين عايزين نعرفهم عنها، اسم الباكج واسم السيرفيس والكونفيجريشن بتاعها. بس هم دول الثلاثه دول بس للسيرفيس دي. طب البورت قال لك دي مش محتاجه بورت لان دي عند الكلاينت، البورت بيبقى راندوم. دايما الكلاينت لما بيبعت ريكوست بيطلع من بورت راندوم من فوق ال 1024 وكل مره بيتغير، ملهاش بورت. طيب وملهاش الداتا فايل اللي هو الدايركتوري، انت بتحدده جوه الكونفيجريشن فايل، واللوج فايل تبع اللي هو الفارلوج مسجز برضه مش عايزينه اصلا. لكن اهم دول اهم حاجات عندي. طيب جميل جدا. اسم الباكج بتاعتي اسمها اوتو اوف اس برضه. يعني اسم السيرفيس اوتو اوف اس واسم الباكج اوتو اوف اس. تمام كده يا شباب؟ الكونفيجريشن فايل بقى قال لك الكونفيجريشن فايل بتاع السيرفيس دي لها اثنين. ليها اثنين كونفيجريشن. اسمها اوتو اوف اس. واحد للماونت واحد للأنهار. لا، واحد للماونت بوينت وواحد للملفات اللي هجيبها من عند السيرفر. يعني فايل بحدد لها بقول لها جيبي لي ايه من عند السيرفر، وفايل بحدد لها حطه لي فين. بس كده دولت الكونفيجريشن فايل. طب الفايلين هسميهم ايه؟ اول واحد معرف والثاني انت اللي بتعرفه، انت اللي بتكريته على حسب مزاجك انت، وديت السهوله فيها كمان. يعني الفايل الاول اللي هو تحت الاي تي سي فايل اسمه اوتو دوت ماستر. فايل اسمه ايه يا شباب؟ اوتو دوت ماستر، وده اللي بحدد فيه الماونت بوينت اللي هو الدايركتوري بمعنى صح، اللي هو هماونت فين او هجيب الحاجه من عند السيرفر احطها فين عندي، اللي هو كان في حالتنا احنا اسمه كلاينت، دايركتوري اسمه كلاينت. طب والتاني بقى يا مينا؟ قال لك التاني انت اللي بتكريته تحت الاي تي سي بيكون اسمه اوتو دوت اي حاجه، بس لازم يكون اسمه اوتو. يعني اي حاجه انت تحددها يا باشا. تمام؟ جميل جدا. التاني ده اللي انا هحطه فيه. التاني لا، الاول ايه اللي انا هحط فيه؟ اللي هي الدايركتوري بتاعي. انما الاوتو دوت اني ده اللي بحدد فيه المسار على السيرفر، اللي هو اي مكان في السيرفر يعني. لا مش اي مكان في السيرفر، المكان بتاع الملفات عند السيرفر اللي هو كان المكان اللي موجود فيها الفايلات. المكان اللي موجود فيها الفايلات عند السيرفر بالفول باز، اللي هو الاي بي كولون، اللي هو نفس السيكونس ده بالظبط كده. بس الاثنين لهم سنتكس معين، يعني الاثنين لهم سنتكس معين. فتعالوا نعمل ايه؟ نرسم يعني نخليهم فوق شويه كده عشان تبقى ايه؟ الفايل الاول اللي معرف ده اللي هو اوتو دوت ماستر، خلاص. والفايل الثاني اللي انا هكريته اللي هو اوتو دوت انيثينج. تمام؟ الاول بكتب فيه الدايركتوري، بكتب فيه بس كده سلاش كلاينت، بس كده اللي هو اسم الدايركتوري اللي انا عملته فيه، صح كده؟ واجي عند الراجل ده اكتب فيه
الحاجات بس استنى على فكره، انا لسه هكتب حاجه ثانيه في نوت ماستر، بس هكتبها بعد ما هكتب هنا عشان اوريك ليه انا كتبت هنا. هكتب ايه يا شباب؟ هكتب ايه هي الملفات اللي هجيبها من عند السيرفر. خلي بالكم بقى، انا بشيل عند السيرفر ملفات اسمها ايه؟ اتش ار وسيلز وادمنز وكده يعني، صح؟ في ملفات ممكن عايزها تيجي عند، يعني في مثلا اتش ار مثلا عايزهم يجوا عند الاجهزه ديت. فاهمين ازاي؟ سيلز مثلا يجوا عند الاجهزه ديت، يعني لما يجي الجهازين دول يدخلوا على سيلز بس، وانا بشير ملفات لناس معينين، فانا عايز احدد ده ياكسس السيلز وده ياكسس مثلا اتش ار. خلاص؟ ففي عندي حاجه اسمها التارجت دايركتوري، اسم الدايركتوري اللي انا عايزه ايه عند السيرفر؟ اسمه بس اتش ار بس او ادمنز بس، او انت عايز ان اف اس نفسه بكل اللي جواه. يبقى في عندي حاجه، اول حاجه في الانتين ده بحدد في حاجه اسمها التارجت دايركتوري، اللي هو اسم الدايركتوري نفسه اللي انا محتاجه، اسمه بس من غير مسار ولا اي حاجه. لو ان اف اس باللي جواه، ولو ادمنز بس يبقى باللي جوه ادمنز بس، او اي تي بس، او سيلز بس، جميل جدا. وبعد كده لازم تدوا له اوبشن كده داش ريد رايت، وفي الاخر تحط الفول بارت للراجل ده اللي هو عباره عن الاي بي كولون سلاش المسار اللي هو الطبيعي. يبقى اللي انا عملته في الفايل الثاني يا شباب، اخدت المسار ده زي ما هو حطيته في الاخر، زودت من عندي بس داش ريد رايت، وهنا كتبت اسم الدايركتور. عارفين كتبت اسم الدايركتور هنا ليه؟ لان ده بقى هو اللي هيطلبه الكلاينت، يعني الكلاينت اللي هو الراجل اللي هيقول مثلا انا عايز دايركتور اسمه ادمنز، يكتب بس ادمنز. هو بقى السيرفر السيرفيس اللي اوفيس مهمتها ان هي تدخل هنا وتجيب له ادمنز من هنا، اللي هو من المسار اللي المفروض دوت كده. اتفهمت كده يا شباب؟ يبقى ليه انا كتبت هنا التارجت دايركتوري؟ لان انا لا عايز لما الكلاينت يطلب الدايركتوري يطلبه باسمه بس، ما يطلبوش بالفول بارت اللي هو يقول له كده الاي بي كولون سلاش هوم سلاش ان اف اس، فهي كده مالهاش لازمه. لو حطيت مثلا اثنين دايركتوري بنفس الاسم، بس واحد جوه اتش ار اسمه مانجر مثلا، وواحد جوه سيلز اسمه مانجر. ما هو هنا بقى انا بحدد بقى هنا اللي عايزه، مثلا انا بقول له كده انا عايزك تجيب سيلز. الايه؟ طب انا بقول انا دلوقتي عندي ادارتين، اداره السيلز فيها موظفين وفيها مدير، ممتاز. اداره الاتش ار فيها موظفين وفيها مدير. رائع جدا. انا عامل فولدر للمدير اسمه مانجر في الاداره بتاعت السيلز، وفولدر للمدير اسمه مانجر برضه في الاداره بتاعت الاتش ار. جميل. هنا بقى وانت بتطلب البيرنت نفسه، البيرنت بتاع سيلز او البيرنت بتاع اتش ار. يعني التارجت دايركتوري بتاعك لما تيجي تكتب هنا سيلز بس او اتش ار بس. تمام؟ لما يجي الراجل ده يموت هيجيب بس سيلز بالمانجرز اللي جواه، اللي هو بالدايركتور بتاع المانجر. السيلز فولدر. خدت كل السيلز. تمام؟ لكن لو انت عايز الناس بتوع السيلز يشوفوا حاجه معينه ما يشوفوها، يعني المانجر يشوف حاجه، انت تقول له كده هنا بس ايه مانجر مثلا، انت مسمي الدايركتور اسمه مانجر. خلاص؟ طب المانجر جوه فين؟ جوه الاي بي كولون المسار اللي هو مثلا ام اف اس جوه سيلز. تمام؟ وتكتب له بعد سيلز هنا سلاش مانجر. تمام؟ يبقى اذا المانجر لما يطلب الدايركتور اسمه مانجر هروح اجيب له المانجر بتاع السيلز بس. بس هو انا برضه في واحد تاني تحت اتش ار مانجر برضه. نفس الفكره برضه، لو كتبت له هنا لو كتبت له هنا مانجر هنا لازم اكتب نفس هنا ده بس، هنا اتش ار. الكلاينت بقى لما يجي يفتح وكتب مانجر بس باسم الدايركتور بالظبط، لما يجي هيديله الخيارين. لا مش هيديله الخيارين، مش هيأكسده خالص، لان انا مش السطر ده مش هكتبه عند الكلاينت. يعني ما هو الاوتو فيست ديت سيرفيس عند كل كلاينت، بعمل لها الكونفجريشن عند كل واحد، بتتعامل مره واحده بس اول مره. اجي عند المانجر اكتب له بس الراجل ده مانجر، اجي عند السيلز اكتب له سيلز بس، ياكسس سيلز بس. انت فاهم ازاي؟ وطبعا في عندي بيرميشن بنحدد له القسم اللي هو هيأكسسه. بحدد له القسم اللي هيأكسسه. الا اذا بقى لو انا عايز كل الناس تشوف كل حاجه بقى يبقى في عندي حاجه ثانيه خالص. انا قصدي مش كده، انا قصدي ان في مدير اتش ار، في مدير سيلز، بس في سي او اديشنال فيس، ده هيأكسس كل الملفات بتاعت المانجرز كل ادارات. لا ده هيأكسس الملفات دي كلها بقى، ده الراجل ده البرنس في كل حاجه، ده هنا بحط له انا كده اسلس، ما بحطلوش دايركت. هيستدعي الملف ازاي يا عم؟ جميل جدا، ده سؤال رائع، ده سؤال تحفه. انا هقول له كده هنا الاي بي كود سلاش ان اف اس سلاش وبعد كده اند. اند بقى اتش ار وسيلز، سيلز باللي جواها، اتش ار باللي جواها، اي تي باللي جواها، ماركتنج باللي جواها، وهكذا. بس ده اكسس على كل الملفات شير بالظبط كده، ده يشوف كل حاجه. تمام؟ وطبعا بيكون بقى عندك الايه ده
تمام. هو المفروض ده اللي هو ده هو المفروض تراك رابع يعني. بتحط بقى بتبقى رابط اليوزرز، الملفات بتاع الشير بيكون رابطها بيوزرز، وكل ملف بيكون كل يوزر كل يوزر بيكون ليه اكسس ليست معينه. اجي اقول له كده عند الدايركتوري، وطبعا احنا عارفين ان لينكس مش بينهرت البرميشن، يعني مش معنى ان انا حطيت على البيرنت يبقى الشايلد كله ياخده. اجي اقول للدايركتور اللي اسمه سيت مانجر ده اللي هو سيلز، مثلا اسمه جمال، الراجل ده اسمه المدير بتاعه اسمه جمال، ياخد فول اكسس على الراجل ده. طب مثلا ناس ثانيه مثلا علي واحمد ومحمد ياخدوا اكسس على الملفات اللي جوه سيلز بس ما عدا مانجر. تمام كده يا شباب؟ ديت الفكره بتاعت الراجل دوت. يبقى الكونفيجريشن فايل ده يا شباب بتاع التاني، يبقى كل اللي بعمله نمسح بقى كل ده عشان نخليها بس سهله. يبقى كل اللي انا بحدده هنا، بحدد بس يا شباب التارجت دايركتوري، ايه هو الدايركتوري اللي انا محتاجه، اسمه بس يعني. بعد كده داش ريد رايت، وبعد كده الاي بي كولون المسار بتاعي. ده انا عايز احدد دايركتوري معين، لو عايز كله ياكسس يعني حد معين ياكسس في حسام، عايز ياكسس كله اقول له كده استرس داش ريد رايت، وبعد كده الاي بي كولون المسار، بعد كده سلاش اند. تمام؟ طيب دلوقتي في لينك في النص يا محمد مفقود، في لينك في النص مفقود. ايه هو؟ ركزوا معايا عشان نعرف اللينك المفقود فين. انا قلت للاوتو فيس في الاوتو ماستر اي حاجه تجيبها حطيها هنا، وجيت قلت لها الحاجات اللي هتجيبها من هنا صح؟ ناقص اللينك اللي يربط ده بده. يعني الاوتو فيس هتعرف منين ان هي لما تجيب الحاجات دي تحطها هنا؟ مفيش رابط، ده فايل وده فايل تاني. عشان كده بقى باجي في الراجل ده بعد السلاش كلاينت اللي هو الدايركتوري بقول له كده، والحاجات اللي انت هتلاقيها عند السيرفر المسار، بديله المسار بتاع الفايل ده اللي هو بعمل له لينك على الفايل نفسه دوت. لو بربط فايل بفايل اللي هو كانك كده لما تدخل يا باشا جوه الفايل وتلاقي كلاينت، اي حاجه هتحطها جوه كلاينت هتجيبها منين؟ جيبها له من الفايل ده، بحط له المسار بتاع الفايل ده اللي هو ETC O2.anything، اسم الملف كامل على حسب ما انت على حسب ما انت كريته. فاهمين ازاي؟ هي دي الكونفيجريشن فايل بتاع الاوتو فيس، هو ده اللي بيجي في الميزان بتاع الريد. هو ده اصلا في الحاله العمليه برضه. انت عندك السيرفر عليه ملفات معينه زي بالظبط السيناريو اللي كان بيقوله الباشمهندس رامي. تمام؟ عندي ملفات معينه عايز الناس ياكسسوها. عندي ملفات، عندي مانج السي او عايزه ياكسس كل الملفات، وعندي ناس معينه عايزه ياكسسوا بعض الملفات. خلاص؟ فانا باجي اقول لك ايه، والله انا في عندي سيرفر وعليه دايركتوري اسمه كذا. عايزك تستخدم الاوتو فيس على الدايركتوري ده وتخليها هي اللي تمونت الكلام ده لوحدها تحت مكان معين. انت خلاص بقى انتهت كده. اول ما اقول لك تحت مكان معين تاخد المكان المعين تحطه هنا. بعد كده انت اللي بتكريت فايل بدماغك انت وتكتبه هنا، وتيجي تفتح الفايل وتحط اسم الدايركتوري داش ريد رايت دي ثابته والمسار اللي انا اديته لك. يبقى الفايل ده بكتب فيه سطر واحد، والفايل ده برضه بكتب فيه سطر واحد. خلاص كده يا شباب؟ يلا بينا بقى نستخدم الاوتو فيس للفايل كونفيجريشن ونشوف هتشتغل ازاي. يلا بينا. اول حاجه LS على الراجل اللي اسمه كلاينت، هلاقي كلاينت ايه في الملفات بتاعته عشان هو لسه ماونتد. تمام؟ انا اقول له كده يا باشا انا عايزك تعمل لي يو ماونت، وادخل جوه الاف ستاب احط هاش على السطر ده. هاش يعني معناها كانه سطر مش موجود اصلا، انا مش عايزه. خلاص ما هو كده الاف ستاب ملوش لازمه، ما انا هعوض عن الاف ستاب بقى بالاوتو فيس اللي هي هتماونت الحاجه لما احتاجها، وكمان هتغنيني عن المشاكل اللي بتحصل في البوت من النتورك. طيب جميل جدا. انا عايز بقى اعمل ايه؟ بصوا ركزوا معايا. عايز اعمل لما اعمل كده cd/client مثلا HR، الاقي الراجل ده فتح. بصوا اللي حصل، قال لي مفيش حاجه من اللي انت عايزها. ليه؟ علشان هو راح بص مش معمول له ماونت، ومفيش حاجه اسمها اوتو فيس هي اللي تماونت الكلام ده لوحدها. تمام كده يا شباب؟ جميل جدا. فانا اقول له كده ايف كونفيج ده الاي بي بتاعي 201. اعمل بقى حركه صايعه عشان الماشينه دي لسه متسطبه فما عليهاش ريبوزيتوري. فانا اقول له كده يا سينك الامر اللي احنا اخدناه، اقول له ادخل لي جوه الاي تي سي جوه يام دوت ريبوز دوت دي جوه مثلا جمال، واديهولي بصلاحيات الراجل اللي اسمه روت
على الماشين اللي هي 192 168 124 201 كولون سلاش اي تي سي يام دوت ريبوز دوت دي. هعمل ترانسفير للفايل، حاجه سهله جدا ديت وخدناها قبل كده. تطبيق عملي بقى اللي هو ايه، بدل ما اكتب الحاجه بتاعتي. تمام. كل اللي انا هعمله اروح بس للايزو بتاعتي كده، اتاكد ان الايزو موجود، اعمل لها كونكت بالطريقه العاديه بس عشان يشد منها الباكجز. وده كده تطبيق عملي للريبوزيتوري او للسينك. لو جيت اقول له كده كات فايل اسمه اي تي سي يام دوت ريبوز دوت دي، دبل تاب هو كتاب كامل لوحده، لقى ان جمال بقى موجود وبقى فيه الداتا بتاعتي. خلاص كده زي الفل. اقول له بقى كده يام انا عايز اعمل عمليه انستول لحاجه اسمها O2FS. هو ايه المشكله في المكان ران ميديا؟ ماشي كده انا فهمت. اف ماينس اتش. لا بص اصل هنا جمال انا عملتها في البيت عن كده. تمام. فهي الفكره كلها تعديليه بس هنا كده. اللي تحتيها هي شايفه ان اليوزر هنا كان روت، لكن هنا اليوزر اللي عامل لوج باليوزر اسمه جمال. اقول له كده يوم انا عايز انستول الOutoFS. بصوا حتى لسه عشان الريبوزيتوري بيتبني راح جاب الداتابيز، لان احنا قلنا اول مره بيكونكت بيروح يجيب الداتابيز. تمام. وده طبعا لسه عشان ايه. بدا يقول لي والله انا هنستول الراجل ده وليها ديبندنسز، الديبندنسز اسمها كذا. اقول له موافق. ماشي موافق على الراجل ده، موافق كمان عشان اللايسنس. هيقول لي التستنج تيست سكسس. تمام. الباكج ديت ما فيهاش اي مشاكل ولا حد معدل فيها. الراجل ده اتسطب، السيرفيس اتسطبت. اقول له كده سيستم كنترول انيبل الOutoFS لازم. بعد كده هتاكد تاني هو قبل ما اعمل الكونفيجريشن CD HR قال لي لسه مش موجود برضه. تمام. يلا بينا بقى نبني الكونفيجريشن ونشوف هتجيب الحاجه دي ولا لا. هاجي اقول له كده VRM ادخل جوه الETC auto.master. لو دخلت على الفايل ده اصلا هيكون مديلك زي نظام اكزامبل، زي سامبل كده، بيقول لك ده الدايركتور. هعمل زيه بالظبط. اقول له كده تحت الراجل ده اقول له كده مثلا سلاش كلاينت تقريبا زيه بالظبط. وبعد كده كاريت فايل اسمه etc/auto.anything بقى، ممكن مثلا نسميها عشان نربطها نقول له كده دوت كلاينت. بس عشان اعرف ان الفايل ده هجيب فيه الحاجات واحطها في كلاينت زي بالظبط هنا auto.misc اللي هو دايركتوري اسمه مسك، ده هيجيب اي حاجه من الفايل اسمه auto.misc، او انت تسميها auto.anything مفيش مشكله، مش تفرق خالص ولا الهوا. يعني لو جيت هي سميتها anything. بس هي الفكره كلها اتفضل. بس هي الفكره كلها اللي هو كان عشان تبقى ميك سنس فقط لا غير. انا مش مصدق نفسي. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. انت جاي بدري يا سوري يا محمود، انت جاي دي لا ده يعني بدري عن عن الميعاد بتاعك اللي احنا اتعودنا عليه. الحمد لله على السلامه. طيب هقول كده auto.anything مفيش مشكله خالص. تمام كده يا شباب. وافتح اسيف الكلام دوت وافتح الفايل الثاني. اقول له يا باشا انا عايزك تجيب لي الHR وده تجيبه لي ريد رايت وده تجيبه لي من الاي بي اللي هو 192 168 124 254 كولون سلاش هوم سلاش NFS. اسم الدايركتوري اللي انت هتشده بقى اسمه HR. اسم الدايركتوري اللي انت هتشده اسمه HR. طب لو عايز سيلز هتقول له كده اديس انا عايز سيلز وده ريد رايت، تاخد نفس ده كده واسم الدايركتوري اللي انت هتشده. اقول له كده اسم الدايركتور اللي انا عايزه اسمه سيلز. هنا لازم تقول تنادي اسم الدايركتور عشان يجيبه، يعني يجيبه عشان هو هيروح ينادي على الفول بار ده كده. ماشي سيلز الاول سيلز او اتش ار في الاول دي سيلز او اتش ار دي اللي في الاول اللي هو الراجل الاسم اللي هيكتبه، الاسم اللي هيتكتب اللي هو اسم الدايركتور. بص كده ركز معايا، هسيب واخرج بس دي وادخل لك تاني. بص انا كتبت ايه؟ CD صح؟ ادخل لي جوه كلاينت
من جوه كلاينت هات لي ايه؟ يبقى الدايركت اللي انا طلبته اسمه ايه؟ اتش ار. علشان كده رحت كتبت ايه؟ اي دايركت يتكتب بعد الماونت بوينت، يعني ايه الحاجه اللي انت عايزها. بعد كده بروح اقول له جيبه لي من المكان ده، ولازم احط الفول باث بتاع الاتش ار على عند السيرفر. اتش ار موجود تحت الان اف اس لحد هنا. ده انت هتقف لحد هنا. لو كنت مكان الاتش ار كتبت سيت ان اف اس. لو كتبت هنا كلمه ان اف اس، يعني بص كده، لو جيت كتبت هنا ان اف اس في الحقيقه تقول له كده ده شريط رايت، وبعد كده تقول له هنا بس ده الفول باث بتاعه. مفهومه كده يا شباب؟ طيب من ثالث السطر الاخير هسيب واخرج. انا كتبت سطرين يعني عشان اجيب حاجتين مع بعض. هسيب واخرج، ركزوا معايا. هقول له كده سي دي اتش ار مش موجود، سي دي سيت برضه مش موجود. ليه؟ عشان السيرفيس مش شغاله. السيرفيس بتاعتي مش شغاله، وانا غيرت في الكونفيجريشن فايل وما عملتلهاش ريستارت. وهنا بيقول لك ادي السيرفيس اللي هي اوتو ماونتس فايل سيستم اون ديت. طيب جميل جدا. يبقى لازم اعمل لها ريستارت عشان تشتغل. بقول له كده يا سيستم كنترول انا عايزك تعمل لي ستارت، هي مش شغاله، فاقول له عايزك تعمل لي ستارت للاوتو اف اس. خلاص اشتغلت. عايز اتاكد المره دي بقت ايه؟ بقت اكتف وراننج. بصوا قبل ما اعمل اي حاجه دي اف داش اتش مفيش اي حاجه جايه من النتورك صح؟ طب بص كده لو جيت اقول له سي دي مثلا كلاينت سيلز، استنى هو اكيد في خطا في الكونفيجريشن. يعني انا هراجع الكونفيج تاني. كلاينت خطا اصلا. طب ما حدش صححني ليه بسرعه كده؟ كلاينت كانت خطا اصلا في الراجل ده. تمام. هريستارت السيرفيس بقى تاني. مين اللي اكتشف الخطا؟ مين اللي كان قال على الخطا؟ يسري؟ مالك يا يسري خايف ليه؟ طب كنت قلت على الخطا من بدري يا يسري. لا عشان انت مسحت الاكسشينج فانا افتكرت ان انت مسحت يعني انت شفتها اصلا. مفيش مشكله عادي. دي اف داش اتش لسه مفيش اي حاجه ماونت دهيت. اروح اقول له بقى كده سي دي تاني بقى. بصوا الراجل عمل ايه؟ جابها لوحده. طب بصوا كده لو جيت اقول له دي اف داش اتش هطلعها لكم فوق شويه. شايفين هو اللي راح عمل ايه؟ راح جاب الحاجه لوحده وحطها لي في المكان ده. طبعا هي سيلز هنا ما فيهاش اي حاجه فاضيه. لو رحت عند السيرفر ايه؟ فين السيرفر؟ نزل ده كده. ده السيرفر بتاعي. لو جيت اقول له كده مثلا تاتش تحت سيلز مثلا اسمه تيست سيلز. لو جيت هنا عند الراجل ده ال اس كده هلاقي الفايل ايه؟ الفايل بقى موجود. تمام كده يا شباب؟ فاصبح دلوقتي الراجل ده ايه؟ ملاحظين؟ يعني هو جاب الحاجه اللي انا احتجتها. طب بص لو جيت اقول له كده طب سي دي مثلا كلاينت اتش ار، اللي راح جاب الاتش ار لوحده. تمام؟ طب الراجل ده هيعمل اوتو انماونت للاثنين امتى؟ يعني بعد وقت قد ايه؟ احنا قلنا هو بص انا احتجت الحاجه جابها لي. مش محتاجها هو يشيلها لوحده. هيشيلها امتى؟ بعد وقت معين. طب الوقت ده قد ايه؟ هو احنا اللي بنحدده بس ديفولت 5 دقائق. ديفولت 5 دقائق. طب هو متسجل فين يا حسام؟ متسجل فين يا حسام؟ متسجل تحت الاي تي سي اوتو اف اس دوت كونف. تحت الاي تي سي اوتو اف اس دوت كونف هو في عندي حاجه تايم اوت. دي اخر حاجه خلاص كده في الاوتو اف اس او في الان اف اس عموما. يعني اخر حاجه خالص اللي هو الوقت. هو الراجل ده باي ديفولت بيستخدم ايه؟ تايم اوت اللي هو 5 دقائق، اللي هو 5 دقائق. تمام؟ فهنا ايه باي ديفولت بيستخدم في العد الثواني اللي هي 300 ثانيه اللي هي 5 دقائق. اللي هو لوحده بعد 5 دقائق هيفصل الماونت. هيعمل ان ماونت لوحده للحاجه لو لقاك مش شغال عليها. طول ما انا شغال بيجدد ال5 دقايق. ما طول ما انت شغال ال5 دقايق بيتجددوا. لان هو
بيروح يسال السيستم، لان في حاجه في السيستم اللي هو اخر وقت انت اكسست الفايل ده فيه. فبيروح يسال السيستم الفايل ده اخر وقت تاكسس فيه كام؟ مثلا الساعه 11 و8 دقائق. طب الساعه دلوقتي كام؟ 11 و10 دقائق، يبقى لسه ما عدتش 5 دقائق. خلاص كده يا شباب؟ ده كده مين؟ ده كده ال NFS سيرفر بالكلاينت بالاوتو اف اس بالماونت ران تايم بالماونت بيرمننت. فهمت حاجه يا محمود؟ ممتاز جدا. يعني انا هو ده الاجابه اللي انا كنت متوقعها. فاهم؟ هو الموضوع سهل جدا جدا، هتابعه في الفيديو. الموضوع بقى هيفيدك شخصيا يعني. يعني ده شخصي، لانه ده كونسيبت. ما اتفضل، ده كونسيبت بقى علشان ايه؟ لو انت هتستخدمه في شركه، لو انت هتستخدمه حتى في البيت عشان تشير ملفات في البيت. لو مثلا عندك جهازين 3 اجهزه، اتفضل. عندك اجهزه عايز ايه؟ عايز تشيل ملفات بدل ما تمسك الفلاشه ونقل، هي جهاز واحد تحط بتاعتك وتاكسسه من اي مكان في الدنيا وعدل والعب وهزر براحتك. خلاص كده يا شباب؟ ده كده بالنسبه لمين؟ بالنسبه للNFS. هيتعاد لك تاني دلوقتي حالا يا محمود، هيتعاد لك تاني حالا الراجل ده، ولكن على سيرفيس ثانيه غير الNFS. تمام؟ اللي هي حاجه اسمها الصامبا، برضه بتعمل شيل ملفات. صامبا مش صامبا اللي في دماغك. تمام؟ جميل جدا. ده كده بالنسبه لمين يا شباب؟ بالنسبه للNFS. حد عنده اي اسئله في الراجل دوت؟ حد عنده اي اسئله؟ جميل جدا. هنوقف كده الفيديو.